Bien, donc on passe à la deuxième exercice. Copie l'identifiant, le nom, le prénom et le salaire des employés dans un fichier appelé salaire.txt. Donc salaire.txt. Bien. Donc l'exercice il est facile aussi. Donc نفهموا مزيان درت هذا الشيما باش نفهموا مزيان اشنو نبغيو منه. دونك كما كتشوفوا في l'exercice A. Donc شفنا identifiant, nom, prénom, CN, année de naissance, sans l'adresse, pardon, ici, donc c'est une sans l'adresse et téléphone et salaire, bien sûr. Bien. Donc les buts ديال les exercices 2 هو ان خصنا نكوبيو les informations ولكن ماشي كلشي في واحد nouveau fichier اللي سموه لينا donc سموه لينا salaire.txt. donc première bien sûr fichier اللي هو salarié.txt. copie ici sur les informations dans sa fichier, donc au les blanche. Ok, bien. Donc ça, deuxième fichier. Et là, par exemple, vert. Ça. Bien. Donc, salaire.txt, il m'a dit qu'on fait toutes les informations, il m'a dit qu'on fait quoi? Et qu'on fait ça, l'identifiant. Le nom. Prénom aussi. Et salaire. Ok? Ici. Bien. Donc, on a une copie toutes les informations ou les 4 informations dans deuxième سميتو خاصني اصلا ناخذ toutes les informations اللي كاينين في salary.txt وعاد ناخذ داكشي اللي بغيت ونكوبيه في salaire.txt. pourquoi parce que الا باغ اكزومبل بغيت انا غير هاد الكادر ودرت باغ اكزومبل هذا pourcentage دي pourcentage اس pourcentage اس واخا دونك اش غادي نجي ندير دونك غنخدم غنجي ندير وي هذا بورسونتاج دي وي بورسونتاج اس وي بورسونتاج اس وي ولكن انا بغيت دابا هذا لي بورسونتاج اف دونك انا واحد بتيت بروبليم كاين هذا وهذا وهذا دونك وهذا وهذا دونك البروغرام ما غاديش يعرف دونك ما غاديش يعرف ينقز هذا وهذا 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 باش ياخذ لنا هذا نو خصنا ناخذهم كاملين حيت هادو يعني فاش كنقول بورسونتاج اس هذا هو معروف في شين دو كاركتر ولكن خص يكون هذاكشي بالترتيب ماشي انا باغ اكزومبل انا باغي هذا دونك غنقص انا هذا ويجي هنا اوكي دونك باش نفهمو مزيان نمشيو للبروغرام باش نخدمو ونفهمو مزيان دونك باغ اكزومبل صا نخلي هادشي فوق نحيدو دونك صا نقدر نحيدو ماشي مشكل اوكي nom de salarié اوكي باغ اكزومبل هنا ان ماشي مشكل ديكلاراج ديال فاريابل واخا ما مستعملين نخليهم ماشي مشكل اوكي ولكن هنا باغ اكزومبل خاصنا فيشي 2 حيت هاد الفيشي 1 غادي يكون متعلق غير بالسالاري اوكي دونك خاصنا واحد بوينتور اخر نسميه باغ اكزومبل فايل و اف 2 باغ اكزومبل وصا غنسميه اف 1 باش يعني نمشيو مزيان هنا ايسي غنكتب اف 1 بيان دونك مزيان دونك هنا مفتوح اف 1 مفتوح دونك خصني نفتح حتى اف 2 اف 2 reçoit f open
دونك سميتو فيشي شنو سميتو هذا، دونك كوبي salaire .txt فيرغيل. دونك المود ديالنا بيان سور حنا غادي نكتبو فيه، دونك نديرو ولكن هنا هذا ما غيبقاش بوركوا باسكو عندنا دابا خصنا نقراو منه. دونك باش كنقراو بيان سور دونك ليكريتير بدبليو كنقراو بار. دونك هنا يا اما ندير ار يا اما ندير ابليس نفسها. دونك ابليس راه هي اكريغ ليغ اكريغ على فان. اوكي في نهايه الفيشي على فان دو الفيشي. بيان دونك ندير هنا غير بليس ماشي مشكل واش بقى فري. دونك دابا مزيان فتحت. دونك دابا هنا غندير اف 1 هذا بي بي وهنا ندير اف 2. بيان دونك دابا مزيان. دونك دابا خصني نقرا من هاد الفيشي ونحط في هاد الفيشي، ولكن ماشي توت لي زانفورماسيون، خصني نقرا غير لي زانفورماسيون اللي غنحتاج. دونك باش غنخدم بوايل. بوركوا وايل؟ حيت عندنا بزاف ديال لي لين. باغ اكزومبل فاش غادي نمشي دابا للدوسي ديالي هو هذا. دونك السالاري هو هذا. دونك كيف ما كتشوفوا دونك هنا نقدروا نزيدوا باغ اكزومبل دو زانفورماسيون اخرين. دونك باغ اكزومبل هنا نديرو 3 اوكي 4 باغ اكزومبل ابراهيم بي فو باغ اكزومبل بي كا اوكي. دونك لا دات دو نيسونس اوكي. دونك باغ اكزومبل جديدة دونك النيميرو دو تليفون 06. Donc par exemple, oui, salaire, donc par exemple 4000 par exemple. Par exemple, dire virgule, par exemple. Ok, ناخدو 5e salarié, par exemple, Derwish, par exemple, DK. Exemple, la date de naissance, donc, l'adresse, par exemple, SFI, le numéro de téléphone 06, et salaire, par exemple, 15 000, par exemple, virgule, par exemple. Ok, bien. Donc, ça, عمرنا دونك لي فيشي هادو. دونك حنا خصنا نقراو منو غير هداك الشيء اللي بغينا. كيف ما شفنا هنايا بغينا غير هذا وهذا وهذا وهذا. بيان دونك شنو غادي نجي ندير هنا؟ غندير باش ندير كل لين خصني نقراه بوحدو. دونك غنستعمل بوكل. دونك هاد البوكل اللي غينفعنا هو وايل. بيان دونك البروغرام ديالنا وايل. باش غادي نقرا هاد المره عندنا لي فورما. دونك بورسونتاج اس. دونك شنو غندير؟ غنستعمل اف سكان اف كما قلنا باش كيكونوا عندنا باش كنقراو من لي فيشي كنقراو ب اف جوت سي اف جوت اس اي اف سكان اف. وي ou non? Oui, donc très très bien. Donc غنستعملو اف سكان اف باسكو on a texte formé. Bien. Donc اف سكان اف اوكي. بيان سور اف 1 غنقرا من اف 1 فيرغول. دونك لي فورما ديالي دونك هنا كوبيت قبيله ليكزرسيس ديالي. دونك فين هو ليكزرسيس وهذا. دونك ناخذ هاد لي فورما كاملين هما اللي يعني من هادوك غنفورميهم كاملين غناخذهم. اوكي ça différent annule différent pardon ماشي différent annule mais différent on the file. الفونكسيون اللي قلنا غتعقلوا عليا مزيان عليها on the file هي هادي. دونك هاد الفونكسيون قلنا ديفيني سور اولا ديفيني
sur studio.h, donc ماشي مشكل. Bien. Bien. Donc très bien. نديرو les accolades ديالنا et printf ou la f printf. donc d'abord غنكتب في quoi في deuxième fichier اللي هو salary. donc f printf donc f printf. donc شنو غادي نكتب مي هنا قبل خصني ندير f2 وي ولا باسكو fp هو البوينتور اللي مبوينتي ليا على دوزيام فيشي سالير صح. دونك شنو قال لينا بغاو ليدونتيفيون بورسونتاج اس بورسونتاج اس اوكي. شنو بقى لينا بورسونتاج اف اللي هو السالير كما كتشوفوا هنا pourcentage D, pourcentage S, pourcentage quoi F. Bien. Donc ça y est, donc virgule. Et D, il y a pourcentage. ناخذ الثلاثة. شنو بقى لنا؟ بقات لنا السالير. بالنسبة لي زاكولاد نقدرو منديروهمش. بوكوا باسكو عندنا اون انستركسيون اللي هي هادي، دونك بغينا نديروهم مزيان ما درناهمش راه مزيان. حيت بوكوا باسكو عندنا اون انستركسيون. بيان. دونك صاي كنظن بلي البروغرام مزيان. دونك ندير ليكزيكسيون باش نفهم باش نشوف واش صغير ولا لا. دونك تري بيان. دونك pourquoi on a ça oui نسينا point virgule ici point virgule aussi point virgule عرفتو دابا علاش مهمة البروغرام ما يخدمش كون درتي point virgule. بيان بيان سور ما غيطلع لينا والو ما غيحتاج منا والو. دونك ديريكتومون غادي يكوبي لينا داكشي في دوزيام. ها هو سالير هذا سالاري وهذا سالير. ها هو السالير ندخلو للسالير دابا نشوفو. دونك ما كاين والو. pourquoi ما كاين والو. دونك سالير هما هادو لي زانفورماسيون. ici petite وي عرفت مناش البروبليم باسكو هنا مدرناش 1% لادريس. هنا النوم قلنا ماشي مشكل باسكو قلنا شاتين دو كاركتير لاني بيان سور خصنا نديرو 1%. لادريس اوسي اي تليفون وي اي سالير نو وي اوسي تليفون نو تليفون اي بيان سور هاهما هنا تليفون نو برينوم سي ان l'adresse non aussi et téléphone I don't know Mélanie et oui salarié oui. donc دابا نديرو ليكزيكسيون نعاودو نشوفو شي بروبليم فين كاين نسينا غير 1% دونك ما خدمتش انا بروغرام مزيان. دونك غنجيو نشوفو دونك ها هو سالير بيان سور صح وهذا. دونك نسينا ما كتبناش بيان سور فلاش ان. دونك نمسح هذا ونعاودو نديرو اونتي فلاش ان باش retour à la ligne. Donc ici anti-flash n. Donc l'exécution. Bien. Donc salaire. Ça y est. Donc عطانا غير هادوك لي 4 زانفورماسيون اللي بغينا ديال كل سالاري. Bien sûr. Très bien. Donc هذا هو l'exercice. Bien.